في المتجر الحلقة الأولى. At the store, first episode. في المتجر الحلقة الأولى. موقف السيارات. Parking lot. موقف السيارات. السيارات واقفة في موقف السيارات. The cars are parked in the parking lot. السيارات واقفة في موقف السيارات. محطة سيارات أجرة. Taxi station. محطة سيارات أجرة. سيارات الأجرة في انتظار الركاب. Taxis are waiting for passengers. سيارات الأجرة في انتظار الركاب. موقف خاص بذوي الإعاقة. Handicap parking space. موقف خاص بذوي الإعاقة. باب خروج المتجر. Store's exit door. باب خروج المتجر. العملاء يخرجون من هذا الباب. Customers come out of this door. العملاء يخرجون من هذا الباب. مدخل المتجر. Store's entrance. مدخل المتجر. نحن خارج المتجر الآن. We are now outside the store. نحن خارج المتجر الآن. نريد أن ندخل المتجر. We want to go inside the store. نريد أن ندخل المتجر. باب المتجر الأوتوماتيكي يفتح. The store's automatic door opens. باب المتجر الأوتوماتيكي يفتح. نحن بداخل المتجر الآن. We are now inside the store. نحن بداخل المتجر الآن. أشياء معروضة للبيع. On sale items. أشياء معروضة للبيع.